كده عند ده محمد سوق التلاتة بقر عمال بكام؟ المصريين بيبيع بقر محمد الشكل بكام بخمسة البقر؟ جنيه محمد بقر بكام؟ بقر بخمسة جنيه؟ ده اللي بيع ب20 متر ب20 ولاستيك البيضة دي بكام؟ بقول لك هات كيس بقى عشان خدنا سوسه 2 جنيه والبقره دي ب5 اي بقره ب5 جنيه السوسه الصغيره ديت الاربعه ب5 في منها جميع الالوانات الرمادي والاخضر والاسود والاحمر والبطيخي زي ما انتوا شايفين كده السوسه والخامه بتاعتها حلوه الاربعه ب5 جنيه في اشكال تانية في الكبير وفي منها الوسط في الصغير حسب الحجم بتاعها وعنده الاساتك وعنده سوسته الاربعه ب5 حلوه قوي الاساتك دي الاستك ده اساتك ده بكام التلاته ب10 ولا بكام؟ تلاتة متر ب10 امال ايه طنطا بكام يا ايه محمد البادجي ده بكام يا محمد ده ب10 ده ب5 حلو قوي ده ب5 متر ونص عايزه وده ب5 حلو قوي ده كله فين عند محمد والصوصه دي بكام الاساتيك الرفيعه دي يا محمد محمد ايه الاساتيك الرفيعه دي بكام ايه؟ 2 جنيه بالمتر 2 جنيه؟ والقطن اللي وراك ده بكام؟ يا محمد؟ القطن اللي وراك ده بكام؟ 2 جنيه القطن ب 2 جنيه؟ 5 جنيه كل واحدة لو هي 10 القطن ده ب 2 جنيه ده ب10؟ حلوة أوي ده ب10 جنيه دي الرسومات دي ب10 حلوة أوي ده ب10 حلوة ده ب10 حلوة أوي ده ب10 وده ب10 حلوة أوي ده ب10 جنيه ده كله فين عند محمد وده ب10 ده ب10 بتتعمل على السويتشيرت يبقى تحفة ده 10 ما شاء الله الحاجات دي تحفة حلوة قوي الأشكال دي ده أهو الشكل ب10 جنيه أي ستيكر من ده ب10 جنيه السوست بكام دي يا محمد؟ سيد ايه؟ 3 ب10 اه السوستة دي التلاتة ب10 حلوة قوي